عيط ليا راجلي، كنهضر معاه كتخطف لي التليفون من يدي. علاش ما تقولهاش؟ انا راني قلت لك ما تلاقيناش. story time ديالي مع واحد ال psychopathe اللي كانت غتدي ليا راجلي. صحه، هذاك الوقت كنت انا يلاه جيت لفرنسا، مازال جديده، مازال ما كنعرف لا كعو ولا من بعو. صافي، هذيك جيت لقيت راجلي واخد واحد le congé، تسرى بيا، ما خلى بيا فين داني. ملي تسالى ال congé لالا جلست في الدار، ما كاين ما يدار، مازال ما عنديش permis. المهم واحد صاحب راجلي قال له راه كاينه ma cousine، راه عاودت لها على مراتك، قلت لها راه كتقناط وداك الشيء. قالت لي عطيها نمرتي نخرج انا وياها الا بغات شي حاجة وداك الشيء. صافي، قالها لي راجلي، قلت له oui، عطيها نمرتي. عطاها نمرتي، صيفطات ليا message. صافي، صيفطات ليا message في الواتساب، بقينا كنهضروا انا وياها. قلت لها جي عندي للدار. جات عندي السيده، ظريفه، سكاره، gentille. كتبغي تخرج دير les courses كتعيط ليا، تبغي تتقدى تعيط ليا، ندوز عليك، واش بغيتي هادي، نديك لشي بلاصه. المهم سكيكيره غزاله. صافي، دازت الايام، غادي يبدا يبان الهبال. المهم السيدة غتولي كل نهار كتجي عندي، كي كتحل عينيها كنبان لها انا، تعياط، les messages، الا ما جاوبتهاش كتجي عندي. حافظه ليا لراجلي جميع التواقيت. المهم اغلبية كانت كتجي عندي، ما كيكونش هو. اش كدير؟ مثلا هي دابا عندي في الدار، كيعيط ليا راجلي، كنهضر معاه، كتخطف لي التليفون من يدي وتبقى تهضر وكتخرج la terrasse وتكمل الهضره. وراجلي كيبقى يدور فيا، ملي كيجي كيقول لي علاش كدوزيها ليا؟ واش انت حمقى؟ علاش كدوزيها ليا؟ ولا لدرجة ديال ملي كيبغي يعيط لي في التليفون كيصيفط لي message، كيقول لي واش راها حداك؟ الا قلت له اه، ما كيعيط لياش، كيبقى يهضر معايا بميساجات. المهم داكشي غريب، وهي كتبقى تشدو بالهضره وتبقى تسولو شي اسئلة غريبه. المهم داكشي bizarre، غتبدا كتسولني شي اسئلة intimes، غتبدا تدخل ليا في صحتي وديري هادي وما ديريش هادي، غادي تبدا تقول لي هادي جاتك زوينة وهادي ما جاتكش زوينه. داكشي واحد ال niveau ديال هذا. انا صافي بديت كنفريني ملي شفتها هكا، حيت انا كانسانه كن attirer الحماق بزاف. كاع الناس اللي في حياتي تقريبا خصهم thérapie. المهم لالا واحد ال week-end جالسين انا وياه في الدار، ما خرجنا ما والو، شوية تبدا تصيفط ليا في الميساجات فينك فينك فينك، واش راكي في الدار هادي؟ انا ما جاوبتهاش، ما كنجاوبهاش. شوية كنسمع ال sonnette في الدار. او قلت لراجلي شوف، غير سير خرج قول لها ما كايناش، قول لها راه مشات عند الكوافيره، اي كذبه كذب عليها، قول له ما كايناش. المهم خرج عندها راجلي، قال لها راه مشات الكوافيره، وراجلي كذاب فاشل جدا. قال لها راه مشات الكوافيره، شي كوافيره في ال centre-ville. واش ما قالتها لكش البارح؟ ما قالتلكش راه غتمشي عند الكوافيره؟ قالت له انا ما تلاقيتهاش البارح. ياك ما قالت لك تلاقاتني؟ عافاك ما تقولها لهاش، ما تقولهاش، انا راني قلت لك ما تلاقيناش. قالت له مراتك فيها واحد الطبيعة بزاف، كتهضر بزاف في التليفون، عندها des cousins في المغرب، حيت كنسمعها كتهضر مع les cousins، c'est des cousins. قلت له عافاك ما تقولهاش هذا الشيء، حيت ما نعرف تقدر تغضب ولا تدابز معايا. انا جالسة كنسمعها اش كتقول، ما حست بيا توقفت معاها. قلت لها quel cousin؟ quel cousin اللفعه؟ قلت لها البارح ما كناش انا وياك، ما خلينا فين طوطحنا. عرفتي ولات السيدة موف. عرفتي في هاد الاوقات كتخرج على العربيه، ما كتخرجش الفرنسي. المهم السيدة تزيرات، بقات مبلقه في عينيها وهي تقول لي اش t'expliques؟ قلت لها رفيق بوبكر، رفيق بوبكر، رفيق بوبكر. هاد النوع د الناس ما كاينش التفاهم، ما كاينش الهضره. قلت له عندك نتلاقاو انا وياك صدفه، يلا تكركبي. من تما تهنيت منها الصراحه، قد ما كانت فرصة انها نعرفها تهنيت منها.